اللهم الا حتى هاد البيتزا واعرة، فين جبتيها الصاط؟ ما تخافش الصاط، تسرق من عند عبد الرحيم راس الطرو. مزيان، هاكا الخنونه جبت لك واحد البيتزا واعرة. السلام عليكم الخنونه، انا عامر بالبزق ديال الطير وعامر بالفرماج ديال La Vache qui rit. والله هاد البيتزا افضل بيتزا شفتها. شحال راه بغيت ناكل هاد البيتزا. يلاه صاحبي نمشيو لهاد الزنقة حيتاش هنا راه خواف. هاي علاش كليتو ليا البيتزا ديال الحمير؟ هرب سبونج، هرب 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 هرب. افين السفنج راه تعطيت ربع ثانية الحمار. يلا سير تخدم، بركة عليك من الناس، جيب ليا بزاف ديال الفلوس. كتعرف واحد الحاجة القشرة، مشينا انا وداك الخنونه مشينا عند شمشون وعطيناه الوصفة تاع كاين ب10 ريال. اسمع مزيان السفنج، والله الا حتى دبرت عليها. شكون هاد المكلخ اللي غادي يحط الباب هنا؟ وديك جارتنا ساندي علاش درتي ليها الشرجم هنا؟ اليوم هي الاخر عليك، واش فهمتي؟ اوه والله الا تفلس عندنا المطعم اصاحبي، تقدر تعاونا شوية وتعطيني شوية ديال الفلوس الشفيق؟ ولكن اسيدي ما عندها حتى شي صرف. غادي ندير لك اغنية واعرة باش تعطيني الفلوس. سي خنونه، فقط خنونه، تقدر تشوي فلوس؟ علاش ما ديريناش علاش شفيق؟ هاي والله الا حتى دبرتي عليها. خصني نمشي نهرب من ديك البلاصة.